يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون تشيز برجر سلايدر. طبعا هاي الوصفة من الوصفات اللي لازم تجربوها، وصفة جدا شهية ومميزة. تابعوها معي وتعالوا نشوف خطوات العمل خطوة بخطوة. أول خطوة هون رح نعملها، رح نجهز للعجينة. رح نحتاج كاس من الحليب السائل يكون عندنا دافي، نص كاس من لبن الزبادي يكون عندي هون اللبن بدرجة حرارة المطبخ، رح نحتاج حبة من البيض، ورح نحتاج كمان هون معلقة ونص من السكر. السكر بنحطه بالعجينة عشان تفاعل الخميرة. رح نحتاج معلقة كبيرة مليانة من الخميرة، ورح نحتاج كمان هون نص كاس من الزيت بالإضافة إلى كاس من الطحين. هلا هون باستخدام المشبك بخفقهم كثير منيح مع بعض حتى يذوب عندي الطحين. أول ما أشوف عندي هون الطحين ذاب بوقف خفق وبغطي الصحن، بتركه من 10 دقائق لربع ساعة حتى تفور عنا الخميرة. لازم نتأكد إنه الخميرة فارت قبل ما ننزل الطحين. هلا هون رح نحتاج 4 كاسات من الطحين. بصير عندي هون مجموع كاسات الطحين 5 كاسات. انتوا بتحطوا 4 كاسات، الكاس الخامس بتحطوه حسب حاجة العجينة. نوع طحين عن الثاني بيختلف. رح نحتاج هون معلقة صغيرة من البيكنج باودر ومعلقة صغيرة من الملح. باستخدام مضرب العجن بستمر في العجن حتى تتشكل معي عجينة طرية متماسكة. زي ما حكيت لكم هون مجموع كاسات الطحين عندي 5 كاسات. انتوا بتحطوا 4 كاسات، الكاس الخامس بتحطوه حسب نوع الطحين وحسب حاجة العجينة. المهم انها تكون معنا العجينة متماسكة، يعني ما تكون معنا رخوة. هيك عندي العجينة طبعا تمام. برجع بعجنها شوي في ايدي، بلمها بحطها بصحن. طبعا الصحن هون دهنته بكمية بسيطة من الزيت. بغطي الصحن بتركها ترتاح تقريبا من ساعة لساعة ونص. لازم تغطوا الصحن حتى ما ينشف معكم وجه العجينة، وأقل شي لازم ترتاح معاكم مدة ساعة. هيك عندي بعد ما ريحتها تقريبا مدة ساعة، ما شاء الله العجينة قطنية ناعمة. طبعا عجينة قطنية من الحليب السائل اللي استخدمناه، من لبن الزبادي ومن البيض. رح أحكي بالنسبة للحليب، إذا حبيتوا تستخدموا حليب البودرة أكيد ممكن، طبعا حسب الحليب المتوفر عندكم. وهاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. عجينة جدا قطنية وهشة. طبعا هون عجنتها طلعت الهواء منها، وهلا هون رح أقطعها. بالنسبة للتقطيع رح أقطعها كرات حجم وسط، يعني ما تكبروا الكرة وما تصغروها. في البداية قطعتها بهاي الطريقة، بعديها أخذت كل قطعة عملتها على شكل دائرة، وحاولت هون إنه يكون عندي الحجم قريب من بعض. طبعا هون هيك جهزت كل الكرات، وهلا هون رح أرتبها بالصينية. بالنسبة للصينية استخدموا صينية حجم وسط. هون أنا دهنتها بكمية بسيطة من الزيت، بعديها فرشتها بورق الزبدة ورتبت القطع. لما تيجي ترتبوا القطع اعملوا فراغ بين كل حبة والثانية حتى لما تيجي تنفش عندكم القطع إنه يكون عندكم مجال بالصينية. طبعا هون رح أغطي الصينية ورح أتركها ترتاح تقريبا مدة نص ساعة، وبعديها بدخلها الفرن. هيك عندي طبعا بعد ما ريحتها. لما تيجي تريحوها لازم تغطوا وجه الصينية حتى ما تتشكل معكم طبقة على وجه العجين. خلطة التلميع عندي هون صفار بيضة مع معلقة من الحليب السائل وربع معلقة من الفانيلا. بدهن الوجه. الصينية عندي هيك جاهزة. طبعا بهاي المرحلة بتحطوا السمسم الأبيض، بيعطي نكهة كثير طيبة. دخلت الفرن على درجة حرارة 200، الرف الوسط. الخبز عندي كان كلياته من تحت. الوجه هون ما خليته ياخذ معي لون لأني رح أرجع أدخل الصينية مرة ثانية للفرن. بترك عندي صينية تبرد، وهلا هون رح أحضر للحشوة. رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، ورح نحتاج حبة من البصل. طبعا عندي هون البصل قطعته مكعبات. بقلب البصل مع الزيت، وأول ما أشوف عندي هون البصل الذبل رح أنزل اللحمة. بالنسبة للحمة هون رح نحتاج 500 جرام من مفروم البقري. بنقلب اللحمة مع البصل وبقلبهم كثير منيح حتى تستوي عند اللحمة. طبعا هون ما بتاخد معكم وقت في الاستواء. أول ما تشوفوا عندكم هون مية اللحمة قربت إنها تنشف بتنزلوا البهارات. هيك عندي ممتاز. البهارات اللي رح استخدمها هون الفلفل الأسود أكيد، ورح نحتاج هون رشة من الهيل المطحون بالإضافة للملح. إذا حبيتوا تحطوا بهارات ثانية برجع لكم، بس هاي أطيب بهارات ممكن تحطوها مع اللحمة. قبل ما أطفي الغاز هون رح أحط 3 ملاعق كبار من المايونيز. المايونيز بيعطي رطوبة للحشوة. إذا ما حبيتوا تحطوه مع اللحمة ممكن تدهنوا الخبز بالمايونيز.
طبعا هون بترك اللحمة على جنب، وهيك عندي صينية. طبعا بعد ما تركتها تبرد، لما تركتها لفيتها بقطعة قماش حتى ما ينشف معي الوجه. ما شاء الله الخبز مثل القطن. طبعا هون راح أطلعه من الصينية حتى أقطعه. بالنسبة للتقطيع هون الأفضل تستخدموا السكين المنشار وتحاولوا تقطعوها من النص. طبعا بتكونوا تقطعوها شوي شوي، والأفضل إنها تكون معكم باردة لما تيجوا تقطعوها. راح أشيلها. القسم الثاني هون راح أوزع عليه جبنة الشيدر، بتحطوا كمية منيحة. طبعا هون أنا حطيت طبقتين بالنص، وبعديها راح أنزل اللحمة كمان هون حطوا كل الكمية. حطيتها في البداية بالنص، بعديها بلشت أوزع فيها شوي شوي، ورجعت هون حطيت كمية من جبنة الشيدر. طبعا اللحمة طيابتها إنكم تستخدموا معها جبنة الشيدر. رجعت هون طبعا رح أنقلها على الصينية، رح أدخلها الفرن. فرشتها ورق زبدة بتساعد كثير بالشغل. ورجعت هون حطيت الطبقة الثانية، وبعديها هون دهنت الوجه بكمية من الزبدة، ورشيت رشة من السمسم. بس زي ما حكيت لكم السمسم بتحطوه قبل ما تدخلوا العجينة الفرن. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للخبز، إذا حبيتوا تشتروه جاهز أكيد ممكن، بس حبيت إني أعمل الوصفة كاملة بالفيديو حتى تكون من مكونات متوفرة عندكم في البيت. لما دخلت الفرن هون دخلتها من تحت مدة 10 دقائق، وشغلت الشواية من فوق. بعديها لفيتها بقطعة قماش وقدمتها. ما شاء الله طعمها جدا شهي. طبعا هاي الوصفة من الوصفات اللي لازم تجربوها. جربوها وأعطوني رأيكم فيها. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية.